أرادني عديما لكنني أثابر لغايات عظيمة. زماني لو يطول تحدي لا خمول، سأسعى للوصول لغايات عظيمة. المناسبات تاع اعياد الطفولة دائما عمو يزيد متمسك بها. علاش؟ لانها مناسبات تحسيسيه، مناسبات وين نقدروا نديروا حوصله، وين نقدروا نتوقفوا، لانه الجزائر محتاجه ومجتمعنا محتاج الى هذه الوقفات اللي نديروا فيها حوصله. حوصله على واش؟ على وين وصلنا في مجال حقوق الطفل، في مجال تربيه الطفل، لانه كل المجتمعات وخاصة المجتمع الجزائري عنده على دراية بان مستقبل الغد هو طفل اليوم. يا هل ترى؟ لذا نتوقفوا في هذا اليوم هذا اللي هو اليوم العالمي لحقوق الطفل باش نديروا حوصله احنا ثاني في الجزائر، باش نشوفوا وين وصلنا في هذا المجال هذا، باش نشوفوا كذلك ما هي التحديات اللي نقدروا نرفعوها، لانه مجال الطفل مجال واسع واسع جدا. وبالك اذا كان لاحظتوا الناس يجوا مع الاولياء نتاعهم بالمرات اغنية ولا جملة.